واش عارف شنو هما الحوايج اللي كيخليو الفيديو ديالك يمشيو مزيان؟ واش عارف شنو هما الامور اللي كيخليو الفيديو ديالك يبان professionnel ويبان احترافي؟ حاجة بسيطة غادي نشاركها معك دابا، الا كنتي كديرها في الفيديوهات ديالك الجايين كون على يقين ان الفيديوهات ديالك غيوليو احترافيين professionnel وغادي يمشيو مزيان، سواء في الانستغرام ولا تيك توك ولا يوتيوب شورت ولا اي منصة ديال التواصل الاجتماعي. كل ما عليك دابا هو انك تدخل لهذا ال lien هذا اللي غادي تلقى الرابط ديالو في ال bio عندي في الانستغرام. دخل ليه، غادي تلقى فيه مجموعة ديال les effets، المؤثرات الصوتيه، غتلقى فيه تصاور، غتلقى فيه des icônes، غتلقى فيه بزاف ديال الامور اللي غتنفعك في المونتاج ديالك في الفيديوهات. غادي تلقى ما يزيد عن 6 جيجا ديال les effets في هذا ال dossier هذا اولا في هذا الرابط اللي غادي تلقاه في ال bio. كيف ما قلت لك، دخل الحساب ديالي على الانستغرام، ضغط على الرابط اللي غيبان لك وغيديك مباشرة باش انك télécharger هاد les effets وتمتع ليا مع راسك في المونتاج. فما تنساش معك متابعه الحساب ديالي على الانستغرام، like الى عجبك la vidéo. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.